وصلت دعد على المسرح وقلبته فوقاني تحتاني. شو رأيك بالشاب اللبناني إجمالا؟ ولا كلهم اخوات شحطة. لا لا لا، كل الشباب اخوات شر كمان. مدي مدي. وبلشت الردات على العمياني. الشاليه دغري. شو على الشاليه؟ شو بدها فيها بالشاليه؟ شاليه؟ شو بدك بالشاليه؟ انت تقبرني ولا إما وبيا فنني هون ولك بنفكر عدتي. دعد ما رح تنمحى من ذكرتكن. كلهم مثل اخواتي يا دعد. تنشوف تنشوف. ما تعتلم. انا عم براقب، برج مراقبة. دعد تنذكر وبتنعاد. حبيبي انا بدي اياك انت. Take Me Out نقشت، الأحد 9:45 المساء على LBCI وال LDC.